اكو حرز شبابنا، ابني انتوا اللي عندكم امتحانات، مقبلين على امتحانات، حتى بناتي اللي سمعوا صوتي. وجدت حرزا للإمام الرضا يسمى برقعة الإمام الرضا، يعني كان الإمام الرضا يحمله وياه. هذا عجيب. يقول أبو الصلت الهروي عندما استدعى المأمون الإمام الرضا، دخل الإمام الرضا وهو يتلوه. المأمون بدل أن يؤذي الإمام قال له: أهلا بأبي محمد، أمرت لك ب100,000 درهم، وهل لك حاجة نقضيها؟ الإمام تلا الحرز. سأتلو عليكم الحرز، اللي يريد يحفظه يحفظه، واللي يريد بعدين يكتبه ويحمله وياه. كلش مهم، لا سيما في الامتحانات. من تروحون تريد تخطبوا لكم مرة، خصوصا بعضكم يجيني يقول لي: سيدنا ناخذ المشية وما يطوني اياها. احمل هذا الحرز معاك. وصورة الحرز: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا أو غير تقي. أخذت بالله السميع البصير على سمعك وبصرك. لا سلطان لك علي، ولا على سمعي، ولا على بصري، ولا على شعري، ولا على بشري، ولا على لحمي، ولا على دمي، ولا على مخي، ولا على عصبي، ولا على عظامي، ولا على مالي، ولا على ما رزقني ربي. سترت بيني وبينك بستر النبوة الذي استتر أنبياء الله به من سطوات الجبابرة والفراعنة، جبرائيل عن يميني، وميكائيل عن يساري، وإسرافيل عن ورائي، ومحمد صلى الله عليه وآله أمامي. والله مطلع علي، يمنعك مني ويمنع الشيطان مني. اللهم لا يغلب جهله أناتك، أن تستفزني وتستخفني. اللهم إليك التجأت، اللهم إليك التجأت، اللهم إليك التجأت. وصلى الله على محمد وآل محمد.